السلام عليكم. ان شاء الله غادي نكملوا على الدرس ديال الكالكول تريغونومتريك. كيف قلت لكم هو مقسم لجوج ديال الاقسام. القسم الاول كيهضر على لابسيس كيرفيليني برينسيبال، وكيهضر على يعني ان سيركل تريغونومتريك. سي كوا ان سيركل تريغونومتريك اون جينيرال. وبالنسبه للقسم الثاني هو اللي غادي ندخلوا فيه لي ليني تريغونومتريك. انا كتبت بارتي 3 هنا غير على حساب لي فيديو، حيت كل فيديو سميتو بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3، كنقسم على حساب لا فيديو اللي غادي نصاوب. صافي. بالنسبه لي ليني تريغونومتريك سيتادير كنهضروا على لي رابور تريغونومتريك، يعني اللي هما بالعربيه كنسميوهم النسب المثلثيه، يعني الكوسينوس سينوس اي طونجون. صافي متفقين. اول حاجه غادي نبداو هنايا هما المعلومات اللي كنتو جبتو معاكم من المستوى الاعدادي، اللي هما كنتو عرفتو اول معلومه كوم غابيل. ركزوا معايا. كوم غابيل كنتو عرفتو اول معلومه كنتو عرفتو هي كوسينوس كاري دو اكس بلس سينوس كاري دو اكس est égal à 1. عرفتو بان السينوس كاري ديال واحد الزاويه زائد السينوس الكوس كاري ديال واحد الزاويه زائد السينوس كاري ديال واحد الزاويه كتساوي لي علاقه. كاين المهم كاين ديمونستراسيون ديال كنا خديناها، يعني كوم اكي عندنا ديجا بالمعنى. من بعد عرفتو عاوتاني طونجونت ديال واحد الزاويه، طونجونت دو اكس كتساوي ليا سينوس دو اكس على الكوسينوس دو اكس. مزيان، يعني المماس اللي هو لا طونجونت هنا. شويه عاوتاني قريتو هاد العلاقه هادي اللي هي الكوسينوس كاري دو اكس هي 1 على 1 زائد طونجونت كاري دو اكس. هادو كامل علاقات درتوهم ودرتو ديمونستراسيون ديال هادي غادي نرجعو ونديرو هاد ديمونستراسيون. وقريتو عاوتاني بان سينوس كاري دو اكس اللي كتساوي ليا هي طونجونت دو اكس طونجونت كاري دو اكس على 1 زائد طونجونت كاري دو اكس. صافي. حتى هادي غادي نديرو الديمونستراسيون ديالها ديجا درتو في كاتريام، حنا غادي غير نحاولو نديرو ان غابيل وصافي. صافي. دونك ركزوا معايا مزيان. دونك هنا غنبداو بهاد لا ديمونستراسيون. علاش كوس كاري دو اكس كتساوي ليا 1 على 1 زائد طونجونت كاري دو اكس. ركزوا معايا مزيان. طرفوا من طرف ونوصلوا لطرف، اما نمشيو من هنا نمشيو لهادي، ولا من هنا نمشيو لهنا، ما عندنا حتى شي مشكل. اللي ساهله هي نمشيو من هنايا بلا ما نبقاو نعقدوا الامور. علاش ما نمشيوش من هنا؟ دونك نحاولوا نمشيو من الساهله من هنا لهنايا، حتى هادي راه ممكن مكاينش شي اشكال. نجيو هنا اون هيا عندنا 1 sur 1 plus tangente carré de x كتساوي هي 1 sur 1 plus هاد طونجونت كاري. حنا عارفين طونجونت هي السينوس على الكوس، يعني الطونجونت كاري هي السينوس كاري على كوس كاري، هي السينوس كاري دو اكس على كوس كاري دو اكس. مزيان. وغادي نوحدو هنا المقام، غتولي هنا 1 على، إلا وحدتي هنا المقام 1 هو كوس كاري دو اكس، غتولي هنا كوس كاري في 1 ها هي كوس كاري دو اكس زائد سينوس كاري دو اكس. صافي متفقين. اش ولي دابا هنا؟ ركزوا معايا مزيان. نجيو نديرو هنايا قدامها ولا نجيو نديرو هنا ماشي مشكل. كوس كاري زائد سينوس كاري، ها هي كوس كاري زائد سينوس كاري شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 1، يعني هادي كتساوي ليا 1 غتولي ليا 1 على 1 على الكوس كاري دو اكس اللي غتساوي ليا هي مضروبه في مقلوب هي 1 في الكوس كاري دو اكس اللي هي كتساوي ليا كوس كاري دو اكس. حنا وصلنا ليها، حنا وصلنا لكوس كاري دو اكس. هادي لا ديمونستراسيون الاولى. صافي مزيان. كتبوها هنايا هادي كوم ديمونستراسيون. صافي. إلا قال لك في لا كيسيون montrer que cos carré de x est égal à 1 sur 1 plus tangente carré de x، غتقول لي هي غنطلقوا من الطرف نوصلوا للطرف، حنا وصلنا لكوس كاري دو اكس. دونك نمشيو نبرهنوا على الثانيه. على سينوس كاري دو اكس كتساوي طونجونت كاري دو اكس على 1 زائد طونجونت كاري دو اكس. صافي مزيان. طلقوا عاوتاني من الطرف ونوصلوا لهذا ساهله باش ما نضيعوش هنا النقط ديالنا. دونك نمشيو نديرو سينوس. الوغ بالنسبه للسينوس عاوتاني نفس الهضره، غنقولوا اون طونجونت
carré de x على 1 بلس طونجون كاري دو x كتساوي، ركزوا معايا مزيان، اش كنعرفوا على طونجون كاري دو x؟ راه هو سينوس كاري دو x على كوس كاري دو x. هذه قاعدة شي كامل على عاوتاني واحد زائد نحيد عاوتاني طونجونت كاري راه هي سينوس كاري دو x على كوس كاري دو x. نجيو لهنايا الفوق غتبقى ليا سينوس كاري دو x على كوس كاري دو x، ولتحت غادي نوحدو المقام. ها المقام واحد هو كوس كاري دو x، يعني لو دينوميناتور كومان اللي هو كوس كاري دو x. كوس كاري دو x فوا 1 سي كوس كاري دو x بلس كوا بلس سينوس كاري دو x. حنا عارفين بان الكوس كاري دو x زائد سينوس كاري دو x كتساوي ليا واحد، دونك تيبقى ليا الفوق غتبقى ليا سينوس كاري دو x على كوس كاري دو x شي كان مقسوم على واحد على كوس كاري دو x. وهنا بطبيعة الحال غندير هذا في المقلوب ديال الثاني غتعطينا سينوس كاري دو x على كوس كاري دو x فوا كوس كاري دو x شي سيغ 1. مشات كوس كاري مع كوس كاري بقات ليا اش؟ بقات ليا سينوس كاري دو x على واحد اللي هي اش؟ اللي هي سينوس كاري دو x. هذه اللي بغينا نوصلو لها. دونك تأكدنا بأن لا طونجونت كاري دو x سيغ 1 بلس طونجونت كاري دو x تيكال ا كوا؟ تيكال ا سينوس كاري دو x. دابا يمكن لينا غنشوفو المفاهيم الجديدة ديال هاد لي لين تريغونوميتريك اللي هما الكوسينوس والسينوس والطونجون. داكا. دونك دابا بالنسبه للمعلومات الجديده اللي غادي ناخذ دابا في الترون كومان، هو هاد لي لين تريغونوميتريك كيفاش يمكن لينا نحفظوا القواعد ديالهم. هو اول حاجه خصك تعرف هذاك لو ساكل تريغونوميتريك اللي كنا هضرنا عليه في الاول، قلنا فيه النقاط اللي كتنتمي ليه كيتسموا لي زابسيس كيرفيليني الى عقلتو. قلنا يمكن لينا نخدموا بالزوايا كيف بغينا، الفا موا الفا الى عقلتو، بي موا الفا والفا موا بي، وعرفنا ابسيس كيرفيلين برينسيبال شنو هو. المهم عرفنا بزاف ديال الامور. دابا عاوتاني ميم ساكل، ولكن هاد المره دخلنا وسطو واحد المعلم. ركزوا معايا مزيان، هذا معلم وسط دائره مثلثيه. علاش سميناهم دي ليني؟ هما دي ليني كوا تريغونوميتريك. هذا ليني هذا ما داخلش معاهم، وهادو دي ليني وحدين، هادو دو ليني وهذا واحد لو تروازيام. هذا لو تروازيام هذا خاص بالطونجونت. طونجونت يعني واحد المماس، هو عباره عن مستقيم كيقيس لي الدائره المثلثيه في واحد النقطه اللي هي زيرو. ها هي هنا في هاد لابسيس كيرفيليني. صافي مزيان. دونك هذا كيتسمى لا طونجونت. واخا. وهذا اللي كتعرفوا نتوما محور الافاصيل، هنا في الدائره المثلثيه كيتسمى المحور ديالها ديال الكوسينوس. صافي. وهذا محور ديال السينوس. دونك هذا المحور يمكن لينا نسميوه المحور ديال الكوسينوس دو اكس، وهذا المحور ديال السينوس دو اكس. فحاولوا تجبروا معايا مزيان. دابا ما دويتش على النقط اللي في الدائره، انا دويت دابا على هذا المعلم هذا المحور هذا لاكس دي كوسينوس، وهذا لاكس ديال السينوس، وهذا لاكس ديال اش؟ ديال الطونجون. ركزوا معايا مزيان. طونجون دو اكس. صافي. طونجون خارج الدائره المثلثيه، يعني كيقيس لي الدائره المثلثيه في واحد النقطه اللي هي زيرو، يعني لابسيس كيرفيلين زيرو. صافي. دابا اش بغينا حنا الكوس والسينوس والطونجون بغينا نجبدو من هاد الدائره المثلثيه بعض العلاقات، يعني بعض لي غولاسيون اللي خصنا نكونوا حافظينهم في الترون كومان. انا كنحاول نبسط باش كلشي يستوعب هاد الدرس هذا. نجيو هنا. اول معلومه خصنا نعرفو هو هذا المعلم هذا كيف كتعرفوا. دابا لو زيرو اللي كنتو كتهضروا عليه كزاويه كان هنا. حاولوا تركزوا معايا مزيان. لو زيرو اللي كنتو كتهضروا عليه زيرو، هنا بي مثلا بي سور 6، هنا بي سور 4، هنا بي سور 3، هنا بي سور 2. هادو كاملين كيتسموا زوايا اللي هما لي زابسيس كيرفيليني. واخا. هذيك الزاويه زيرو هنا ركزوا معايا مزيان. هذيك الزاويه زيرو دابا دخلتي على الكوس، يعني الاكس. هاد الاكس هي الزاويه. الا كانت الزاويه هنا زيرو، الا مشيتي كالكولاتريس ودرتي الكوز ديال زيرو اش غتعطيك؟ غتعطيك واحد. ركزوا معايا مزيان. قبل ما ندير هاد لي ليني اش كان عندي؟ كانت عندي غير الدائره بوحدها. كنا هنا ما كناش كنديروا واحد، كنا كنديروا زيرو، وهنا كنا كنديروا شحال من درجه؟ عندنا مثلا واحد 30 درجه، هنا 45 درجه، هنا 60 درجه، هنا مثلا 90 درجه، وغاديين هكا حتى نوصلوا 360 درجه اللي هي دوره كامله. صافي مزيان، يعني ان اونغل كومبلي. وركزوا معايا.
هنا الزاويه زيرو، الكوس ديال هذيك الزاويه شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي واحد. علاش كنسميو الكوسينوس؟ كتسمى نسبه، يعني عباره عن اعداد نسبيه، يقدروا يكونوا موجبه ويقدروا يكونوا سالبه. صافي مزيان. الا جيتي لهاد الزاويه اللي كانت هنا، شحال كانت هنايا؟ كانت بي، يعني كنتو كتمشيو من زيرو حتى لبي. صافي مزيان. الا مشيتي كالكولاتريس ودرتي الكوس ديال بي، ولكن الكالكولاتر خصك تحولها للراديان. وريتكم كيفاش تحولوها للراديان، شيفت مود 4، شيفت مود 4 غادي تعطيك بالراديان، وعاد دير الكوس ديال ديك بي شحال تعطيك موان زا. شنو فهمنا دابا علاش درنا هادشي؟ باش خصنا نعرفو دابا واحد اول قاعده غادي ناخدو هنايا، بان الكوسينوس ديال شي زاويه راه محصور ما بين ناقص واحد وواحد. هادي اول علاقه خصك تحفظ دابا. صافي مزيان. الكوسينوس ديال شي زاويه اكس ولا الفا ولا بيتا ما كيهمناش، المهم ديما ها هو الكوس محصور ما بين ناقص واحد وواحد، والزيرو هو اصل المعلم اللي عندي هنا. صافي مزيان. نمشيو للسينوس. ملي كنا كنمشيو هنا في لو سونس بوزيتيف، الا كنتو عقلتو كنا كنقولوا الزاويه هنا زيرو حيت باقي ما بديناش. ملي كنوصلوا هنا كانت عندي زاويه قائمه، يعني 90 درجه اللي هي بي سور 2. ولكن هذا المحور خاص باش بالسينوس، يعني السينوس ديال بي سور 2 غتعطيك حتى هي هنا واحد. كالكولاتريس يعني هنايا السينوس ديال بي سور 2 شحال؟ واحد. ولكن ما كتبناش هنا بي سور 2. علاش ما كتبناهمش؟ علاش ما كنكتبوش الزوايا؟ حيت دابا كنكتبوا الكوس والسين. دابا كندخلوا للنسب، هنا خصك تكتب دابا غير اعداد، يعني الكوس ديال ديك الزاويه ولا السينوس ديال ديك الزاويه. مابقاش نكتبوا هنايا بي سور 4 ولا بي سور 6 ولا صافي داكشي حي. يعني الا ما كاينش السينوس والكوس كنديروا الزوايا. الا بغيتي تعرف النسبه ديال ديك الزاويه، يعني الكوس ديال ديك الزاويه، كتمشي كتحسب النسبه ديالها شحال. صافي كتكون عباره عن اعداد. انا كنبسط باش كلشي يستوعب. وعاوتاني هنايا كنا لقينا في لو سونس بوزيتيف، الا كملتي في لو سونس بوزيتيف كتلقاها 3 بي سور 2 الا عقلتو. ولا مشيتي في لو سونس نيجاتيف كانت هنا موان بي سور 2. ولا درتي السينوس ديال موان بي سور 2 غتعطيك هي موان زا. شنو فهمنا عاوتاني؟ بان حتى السينوس دو اكس elle est compris entre quoi et quoi, entre moins 1 et 1. donc نجيو هنايا العلاقه اللي خصنا نعرفو، السينوس دو اكس محصور ما بين ناقص واحد وواحد. صافي. دونك هذه العلاقه الاولى. هذه العلاقه الثانيه. هما جوج ديال العلاقات. يلا شدينا دابا هاد الجوج هادو. عرفنا بان الكوس محصور ديما ما بين ناقص واحد وواحد، يعني عندك الحق تحسب ولا تخدم بالكوس غير الاعداد اللي ما بين ناقص واحد وواحد. ممكن تاخذ ناقص واحد وممكن تاخذ واحد، يعني هو ايكال. وحتى السينوس نفس الهضره. صافي متفقين حتى هنا؟ واخا. غنجيو دابا الكوسينوس هنا ما بين زيرو الا عقلتو حتى البي سور 2. هنا كان زيرو، هنا بي سور 2، هنا بي سور 2، هنا بي، هنا بي، هنا 3 بي سور 2، هنا 3 بي سور 2 حتى ل 2 بي. هذا في لو سونس بوزيتيف. ولا كنقولوا زيرو هنا عندنا موان بي سور 2، هنا موان بي، موان بي موان 3 بي سور 2، وهنايا موان 2 بي الا مشيت في لو سونس نيجاتيف. واخا ركزوا معايا عاوتاني. غنشوف هاد لابارتي هادي. شنو هما الزوايا اللي كانوا عندنا؟ ديجا كانت الزاويه الاولى اللي عقلتو عليها كانت بي سور 6، ومشينا درنا بي سور 4، ومشينا درنا بي سور 3. عقلتو على هاد هو الرئيسيه. هنا كانت زيرو وهنا كانت اش بي سور 2. دابا حنا هادشي كتبناه بروفيزوار هنايا بروفيزوارمون. علاش؟ غير باش نعرفو بعض عاوتاني العلاقات جداد. شنو دابا هاد بي سور 6 الا بغينا نعرفو شحال الكوس ديالها غادي ندير لها الاسقاط. الاسقاط عليه على المحور ديال الكوس. ها هو الاسقاط ديال المحور ديال الكوس. الا بغينا بي سور 4 ها الاسقاط على المحور ديال الكوس. الا بغينا بي سور 3 ها الاسقاط على المحور ديال الكوس. يعني الكوس دي بي على 6 تلقاه هنا، والكوس دي بي على 4 تلقاه هنا، والكوس دي بي على 3 تلقاه هنا، والكوس دي بي على 2 تلقاه هنايا. الا مشيتي كالكولاتريس ودرتي الكوس دي بي على 2 غتعطيك زيرو، ولا درتي الكوس ديال بي على 3 تعطيك واحد القيمه، درتي الكوس دي بي على 4 تعطيك واحد القيمه، الكوس دي بي على 6 تعطيك واحد القيمه، والكوس ديال زيرو اللي قلنا راه هو واحد. صافي مزيان حتى هنايا. دونك اللي خاصك تعرف الكوس ديال بي على 3 الا مشيتي للكالكولاتريس غادي تعطيك هي 1 سور 2. المهم نون موين تعطينا 1 ديمي. ولا مشيتي عاوتاني الكوس ديال بي 4 تعطيك راسين كاري دو 2 سور 2. ولا مشيتي للكوس ديال بي على 6 تعطيك راسين كاري دو 3 سور 2. صافي مزيان. وغادي بحال هكا، يعني اي زاويه كندير لها الاسقاط ديالها هنايا. هادي وحده. ولا بغينا دابا ديال السينوس حنا نديرو نبداو من المغاير.
زيرو ها الاسقاط ديالو هو زيرو. الا جينا بي على 6 ها الاسقاط ديال بي على 6 كاين هنا، الاسقاط ديال بي على 4 كاين هنا، الاسقاط ديال بي على 3 كاين هنا، والاسقاط ديال بي على 2 هو الواحد. صافي ركزوا معايا مزيان. دابا هادشي غادي يكون العكس ديالو، مشيتي كالكولاتريس ودرتي سينوس مثلا ديال بي على 6 شحال عطاك؟ عطاك 1 ديمي. صافي مزيان. وإلا مشيتي درتي سينوس ديال بي على 4 علاش عطاك راسين كاري دو 2 سور 2. ولا مشيتي درتي سينوس ديال بي سور 3 تعطيك راسين كاري دو 3 سور 2. صافي مزيان. دونك هنايا اشنو لقينا؟ ركزوا معايا مزيان. دونك الا كنتي غادي نتا هنايا بالنسبه للكوسينوس غادي من 0 حتى ل1، حتى هنا غادي من 0 حتى ل1. ركزوا معايا مزيان. دونك يمكن لينا نلخصوا هادشي في واحد لو طابلو قبل ما ندوز للطونجونت. هاد لو طابلو هذا ركزوا معايا مزيان، ها هو حاولوا تركزوا معايا فيكم. هنا 0 بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3 اي بي سور 2. مزيان. شوفوا معايا هنا الزاويه اللي كنهضروا على الاكس، هنا السينوس، هنا الكوسينوس، وهنا الطونجون. غنجيو نهضروا عليه عاد نعمروا الخانه ديالو. هنا قلنا الزاويه اللي عندنا ها هي 0 الاولى، بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3 بي سور 2. صافي مزيان. دابا هاد المربع الاول صافي مزيان، هاد المربع الاول غادي نهضروا على السين والكوس، عاد نجيو عاوتاني للطونجونت. هنا كاين واحد لا تكنيك اللي ممكن تستعملوها الا بغيتي مثلا تعقل على لا تكنيك. دير هنا 0 دير 1 2 3 4 0 1 2 3 4 ودخل راسين كاري على كلشي، راسين كاري راسين كاري راسين كاري، وتقسم كلشي على جوج. صافي مزيان. صافي وتحسب راسين كاري دو 0 سور 2 هادشي كامل غادي يعطينا 0، وهنا تعطينا 1 ديمي، وهنا غتعطينا راسين كاري دو 2 سور 2. ها هي راسين كاري دو 2 سور 2. هنا غتعطينا راسين كاري دو 3 سور 2، وهنا غتعطينا راسين كاري دو 4 سي 2 2 سور 2 سي 1. وهنايا في الكوس نقلبوهم، يعني عوض بديتي بزاروتي لواحد ولا تبدا لواحد، راسين كاري دو 3 سور 2 راسين كاري دو 2 سور 2. هنا عندك 1 دومي وهنا عندك 0. صافي. وانت راك عارف ديجا بالنسبه للطونجونت لخصنا هادشي في الجدول، يعني بغيت تحفظ هكا من الدائره، بغيت دير عباره عن جدول دير عباره عن جدول. المهم هادو خصك تعقل عليهم ضروري، راه كاين هاد المربع وهاد المربع وهاد المربع. صافي مزيان. ولكن اللي خدامين به دابا حاليا هو هاد المربع، هما الحالات اللي كيتسموا ايزويل. صافي يعني حالات اعتياديه. طونجونت حنا عارفين الطونجونت راه هو السينوس على الكوس، يعني تقسم هذا على هذا تقسم هذا على هذا تقسم هذا وغاديين هكا تنوصلوا للطونجونت. دونك الا جيتي الطونجونت ديال 0 راه هي السين على الكوس، 0 على 1 هي 0. صافي مزيان. عاوتاني نفس الهضره، عاوتاني غادي دير 1 على 2 غتقسمها على جذر مربع 3 على 2، غتمشي 2 مع 2 غتبقى لي جذر مربع 3 على 3. كالكولاتريس هذا تقسمو على هذا غادي يعطيك 1، وهذا تقسمو على هذا غيمشي 2 مع 2 غتبقى لي جذر مربع 3. وواحد الا قسمتي على 0 ما يمكنش، يعني هنا ما يمكنش، قيمه ممنوعه. يعني بي سور 2 طونجون دو بي سور 2 راه ما كايناش في الكالكولاتريس. هذا علاش درت هاد الخانه باش نجي نشرحها علاش طونجون دو بي على 2 ما كاينش. ركزوا معايا هنا. دونك غنجيو لنفس الزوايا، عافاكم الا ما حاولوا تركزوا. غنجي نفس الزوايا، الزاويه الاولى قلنا 0، هنا كاينه الزاويه بي سور 2، وهنا عندي بي سور 3 كيف قلنا، وهنا عندنا بي سور 4 بي سور 4، وهنا عندنا بي سور 6. صافي مزيان. دابا هنا الاسقاط على الكوس اسقاط عمودي، يعني بروجيكسيون فيرتيكال. هنا اسقاط على السينوس بروجيكسيون هوريزونتال. صافي واخا. ولكن بالنسبه لاسقاط على الطونجون غادي شي واحد يدير لي بحال هكا. لا، الا بغيتي دير اسقاط على الطونجون خاص ضروري ديك الزاويه تمر ليا من هاد الاصل المعلم هذا، يعني من لو سونتر ديال لو سيركل. بلا مرات هذه هنايا يعني غتبقى ليا 0، يعني الطونجون
ديال زيرو. الا سقطنا درنا اسقاط مرات هنايا غتبقى هي زيرو، هي طونجون دو زيرو سي زيرو. صافي معايا. الوغ بالنسبه دابا للطونجون، الا بغينا نديرو الاسقاط قلنا ديال زيرو، شرحت لكم كيفاش. بالنسبه لبي سور 6 الا بغيتي دير لا بروجيكسيون على هاد لاكس ديال الطونجون، ضروري مر ليا من لوريجين ديال الساكل، يعني من لو سونتر ديال لو ساكل. صافي مزيان، من هاد لوريجين هذا ديال هاد المعلم اللي درنا هنايا. صافي يعني، وهذا ملي كيدوز من اصل المعلم اللي هي من مركز الدائره المثلثيه، كتمد ديري تمديد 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 تتلاقى مع هاد المستقيم هذا. هاد النقطه اللي كتلاقى مع المستقيم هنا كاينه الطونجون ديال بي سور 6. وحنا حسبناها طونجون ديال بي سور 6 هي راسين كامله 3 سور 3، يعني جذر مربع 3 على 3 غتكون في هذا المستقيم هنا. نمشيو لبي سور 4 عاوتاني نفس الهضره، خصو يمر ليا من لوريجين ها هو من هنايا. صافي وندير ليه تمديد هاد النقطه فين كيتقاطعوا هاد لو بوين دانترسيكسيون. طونجونت ديال بي على 4 شحال كاينه؟ طونجون ديال بي على 4 كاينه هي 1، تجي هنا وكدير 1 هادشي على المستقيم. صافي مزيان. بغينا بي سور 3 نفس الهضره. بغينا دابا بي سور 2، ها بي سور 3 ها هي نفس الهضره. عرفتي نجي هنايا في هاد لو بوين هذا، طونجون ديال بي سور 3 هي راسين كاري دو 3. صافي مزيان. وإلا بغيتي بي سور 2 خاصها تمر ليا من هاد لوريجين، ها هي تمر ليا من لوريجين، غيبقى غادي موازي مع هذا المستقيم، ما عمرو يتلاقى لي مع المستقيم. وحتى هاد النقطه هذاك الشيء علاش طونجون ديال بي سور 2 ما كاينش الخانه ديالها، يعني نيكزيست با. صافي مزيان. دونك حنا عرفنا دابا طونجون كيفاش نتعاملوا معاه. ركزوا معايا، غنمشيو واحد المعلومات اللي هما عباره عن علاقات خاصكم تحفظوهم. كاين مني غادي نجيبوهم وكذا وكذا، ولكن رغم ذلك حيت دابا باش التعليم عن بعد مكاينش ما نديرو الديمونستراسيون ديال كل حاجه. داكا دونك انا نعطيك المهم اللي خاصك تشد هنايا. بالنسبه للدائره المثلثيه كاين الكوس وكاين السينوس وكاين الطونجون. بالنسبه للكوس والسينوس والطونجون كاين واحد العلاقات قلنا خصهم يتحفظوا، ها هما دي ريلاسيون ا روتونير. هما دي ريلاسيون خصهم يتحفظوا. شنو هما هاد لي ريلاسيون؟ كاين سينوس ديال موان اكس، كاين كوسينوس دو موان اكس، وكاين طونجون دو موان اكس، وكاين عاوتاني السينوس ديال بي موان اكس، وعندنا الكوس ديال بي موان اكس يعني ناقص ديك الزاويه، وكاين طونجونت ديال بي موان اكس، كاين عاوتاني السينوس ديال بي بلس اكس، وعندنا الكوس ديال بي بلس اكس، وعندنا الطونجونت ديال بي بلس اكس. وبقاو وحدين اللي هما سينوس ديال بي سور 2 بلس اكس، سينوس ديال بي سور 2 موان اكس، كوسينوس ديال بي سور 2 بلس اكس، اي كوسينوس ديال بي سور 2 موان اكس. هادو واخا غتفهموا منين جاو وكيفاش وكذا، هنا الكوس موجب هنا كذا، ولكن في الاخر غادي تحفظهم. صافي مزيان. هادو علاقات حنا غادي نديرو شحال كيساوي، ولكن نجيو هنا قبل ما نديروهم نجيو لهاد المربع هذا الاول. صافي مزيان. هاد المربع هذا الاول اشنو فيه؟ فيه الكوس. لاحظوا معايا الكوسينوس هنا الي بوزيتيف، والسينوس حتى هو بوزيتيف. المربع الاول هنا بوزيتيف وهنا بوزيتيف. غنمشيو للمربع الثاني. المربع الثاني اشنو فيه؟ شوفوا مزيان. هنا الكوس الي نيجاتيف، ولكن بالنسبه للسينوس الي بوزيتيف. صافي مزيان. يعني هنا الكوسينوس دو اكس انفيريور ايكال 0 والسينوس دو اكس سوبيريور ايكال 0. غنمشيو لهاد المربع هذا. هنا عاوتاني المربع الثالث اشنو فيه؟ فيه بان راه الكوس سالب والسينوس حتى هو سالب، يعني هنايا الكوسينوس دو اكس انفيريور ايكال 0 السينوس دو اكس انفيريور ايكال 0. غنمشيو للمربع الاخير. المربع الرابع عندنا الكوس راه موجب، ولكن عندنا السينوس سالب. هنا الكوسينوس دو اكس كيفاش داير؟ الي بوزيتيف، ولكن السينوس دو اكس الي نيجاتيف. وفي هاد المربع كيف درنا في الاول نحاولو نكتبو هنايا الكوس دو اكس الي بوزيتيف
والسينوس دو اكس حتى هو الي بوزيتيف. يعني من 0 حتى بي سيغ 2 الكوس موجب والسينوس موجب، من بي سيغ 2 حتى بي الكوس سالب والسينوس موجب، من مثلا من بي حتى 3 بي سيغ 2 الكوس سالب والسينوس سالب، من 3 بي سيغ 2 جوسكا 2 بي عندك الكوس موجب والسينوس سالب. هادشي خصك تكون عاقل عليه ويمكن لك تخدم هاد العلاقه دابا ترونكيل ما كاينش اشكال. دونك نجيو على السينوس ديال ناقص اكس راه هي ناقص سينوس دو اكس. مزيان كيفاش؟ السينوس ديال ناقص بي على 3 راه هي ناقص سينوس ديال بي على 3، السينوس ديال ناقص بي على 4 راه هي ناقص سينوس ديال بي على 4، السينوس ديال ناقص بي على 8 راه هي ناقص سينوس ديال بي على 8. صافي مزيان، هاد العلاقه تعقلوا عليها هكا. ولكن الكوس لا، الكوس ديال ناقص اكس الكوس ديال ناقص شي زاويه راه هو الكوس ديال نفس الزاويه. يعني الكوس ديال ناقص اكس راه هي الكوس دو اكس، الكوس ديال ناقص بي على 3 راه هو الكوس ديال بي على 3، الكوس ديال ناقص بي على 4 راه هو الكوس ديال بي على 4، الكوس ديال مثلا ناقص بي على 2 راه هو الكوس ديال بي على 2. صافي مزيان، كاين الفرق. والطونجونت راه كنستنتجوه غير من الكوس والسينوس، السينوس كتقسمها يعني هذا تقسم على هذا، ناقص سينوس على ناقص كوس هي ناقص طونجون دو اكس باش ما تخربقش مع الطونجون. الا درتي السينوس ودرتي الكوس غتقسم السين على الكوس، وداك الشيء اللي عطاني هنا ها هو. صافي مزيان. نمشيو للسينوس ديال بي موان اكس والكوس ديال بي موان اكس والطونجون ديال بي موان اكس. السينوس ديال بي موان اكس ها انت بي موان اكس راه كاينه هنا، قلنا بي موان الفا راه كاينه هنايا، دونك السينوس ديالها كيفاش داير؟ حتى هو راه موجب، لاحظوا معايا. دونك هنا السينوس ديال بي ناقص اكس راه هي السينوس دو اكس، والكوس ديال بي ناقص اكس راه هي ناقص كوس دو اكس. يعني واخا تفهموا او ميم طون راه ضروري غادي تحفظهم. طونجون ديال بي موان اكس انا عاوتاني عندي السالب مع الموجب عندي سالب هي ناقص طونجونت ديال اش دو اكس. شنو فهمنا هنا؟ السينوس ديال بي الا قسمنا بي على 3 هي السينوس ديال بي على 3، السينوس ديال بي ناقص بي على 6 هي السينوس ديال بي على 6، السينوس ديال بي ناقص بي على 4 هي السينوس ديال بي على 4. احفظهم هكا. الكوس ديال بي ناقص بي على 3 هي ناقص الكوس ديال بي على 3، الكوس ديال بي ناقص بي على 6 هي ناقص الكوس ديال بي على 6. صافي مزيان. نجيو عاوتاني لهادي السينوس ديال بي زائد اكس، بي زائد اكس راه كاينه هنايا، الا مشيتي في المنحى الموجب يعني السينوس ديال كيفاش هي سالب، يعني هنا تكون هي ناقص سينوس دو اكس. وهنا الكوس ديال بي زائد اكس حتى هي غتكون سالبه، هاي الكوس ديال بي زائد اكس هي ناقص الكوس دو اكس، والطونجونت ناقص على ناقص عطينا موجب يعني هي طونجونت دو اكس. هادشي راه ساهل. دونك هادشي خصو يتحفظ. طونجونت ديال بي زائد بي على 4 السينوس ديال بي زائد بي على 4 هي ناقص سينوس ديال بي على 4، الكوس ديال بي زائد بي على 4 هي ناقص كوس ديال بي على 4، طونجون ديال بي زائد بي على 4 هي طونجون ديال بي على 4. صافي مزيان. وهنا بقى لينا دونك بالنسبه للسينوس ديال بي على 2 زائد اكس، هنا ملي كتكون بي سيغ 2 كيتقلب ليا السينوس كيولي كوسينوس، يعني المثلث اللي كان عندي هنايا كيتقلب هذا المثلث، كيكون هو مثلث قائم الزاويه غيتقلب لي في جهه اخرى يعني الكوس غيولي السينوس. المهم راه كاين شي ديمونستراسيون ديالو حنا ما كيهمناش، انت ملي يبان لك كنعطيك داكشي بسيط. هنا بي سيغ 2 هنا زدتي عليها واحد الزاويه السين كيولي ديما كوس والكوس كيولي سينوس. هادشي بي سيغ 2 زائد شي زاويه ولا ناقص شي زاويه بحال هنا السينوس ديال بي سيغ 2 زائد اكس غتعطينا هي الكوسينوس دو اكس. صافي المثال ديالها السينوس ديال بي على 2 زائد بي على 4 راه هي الكوس ديال بي على 4، دونك هاد بي على 4 هي هاد اكس هادي. صافي بي سيغ 2 كتبقى بي سيغ 2، السينوس ديال بي سيغ 2 ناقص شي زاويه نفس الهضره غتولي حتى هي الكوس دو اكس بحال. صافي. وعاوتاني نمشيو لهاد الكوس هادي بي سيغ 2 زائد اكس، هنا غتعطينا ناقص سينوس دو اكس، وهنا غادي تعطينا السينوس دو اكس. صافي مزيان. يعني الحاله الوحيده اللي فيها الناقص هي الكوس ديال شي زاويه زائد بي على 2، ما تبقى السينوس كيولي كوس وكوس كيولي سينوس. حاجه وحده اللي فاتت لكم كتبدل الاشاره ديالها هي هادي، عقلوا على هاد لابارتي هادي، هاي الكوس ديال بي على 2 زائد اكس. نتمنى في هاد الفيديو تكونوا هادشي ضبطتوه. انا ما درت دابا لا امثله لا حتى شي حاجه، هذا غير كور غير باش تفهم اشنو واقع باش ما نطولش فيه. دابا الهدف ديالي انا في هاد الحصه هادي هو تعقلوا على هاد العلاقات هادو، حيت باقي مازال تبارك الله الخير والبركه. دونك انت دابا عقل لي على هاد العلاقات، عقل بان في المربع الاول كيكون الكوس موجب والسينوس موجب من 0 حتى بي على 2، وكيكون هنا عاوتاني سالب وهنا موجب وغادي هكا. وعاوتاني بالنسبه لهاد الجدول خصو يتضبط وتعرف ان الكوس والسينوس راه محصورين ناقص واحد، وتحفظ لي هاد العلاقات عن ظهر قلب. تحاولوا ديروا عفاكم ريزومي في هادشي هذا وتكونوا حفظتوه باش يمكن لينا نشدو نوريك دابا التطبيق ديالو كيفاش داير. هادشي راه غادي وكيتكاثر. عافاكم الا ما ضبطوا هادشي، نمشيو عاوتاني حصه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.